بين حانة ومانه ضاعت لحايانه. اكو فد زلمة من اهل قبل تزوج نسوان اثنين، واحدة اسمها حانة وهي جميلة جدا وصغيره بالعمر، والثانية اسمها مانه وهاي مرة كبيرة وعلى قد حاله. فصاحبنا من يروح يم حانة تلزمه وتهلس الشعر الابيض اللي بلحيته وتقول له انت بعدك صغير وماكو داعي لهذا الشيب. واما مانه من يروح يمها تلزمه وتهلس الشعر الاسود اللي بلحيته وتقول له انت رجال كبير بالعمر ومشيب فماكو داعي لهذا الشعر الاسود. بقى صاحبنا على هاي الحالة الى ان بينت فراغات بلحيته، ومن شافها كمشها بيده وقال بين حانة ومانه ضاعت لحايانه. وهسه شاهدنا على شعبنا المسكين بين قرارات الحكومة ولعبه التجار، صار هو الضحية، والحكومة مو قد حكايتها وتثبت سعر الدولار على السعر الرسمي وتخلي السوق يستقر والناس تشوف دربها. حكومتنا مثل رجل حانة ومانه، ظل بس للنتف وكل شي ما محصله عياله.